السلام عليكم، كيف الحال؟ محمد معكم من العاب، ورجعنا لكم اليوم ب The Division 2. واليوم عنا مهمة خفيفة نظيفة. أخرج الأبناء المخلصون قطارا ونهبوه. كان على متنه صندوق SHD، ونظرا للإشارات التي أتلقاها لقد وجدوه. مثل ما سمعتوا من الحاج، ما ادري شو كان اسمه، نسيت اسمه والله. ماني، ماني، مو اسمه ماني، ماني هيك شيء. بدنا ناخذ جهاز، بدنا ناخذ هذا جهاز تعقب، بدنا ناخذ هي تقنية SHD اللي اخرجوها من القطار، نسترجعها ونرجع على البيت الابيض. خلينا نشوف شو المهمات اللي حتواجهنا، من وين حنفوت ما بعرف منين حنفوت. صحيح، شو هذا الصندوق؟ انت شوف شو الصندوق، من وين حنفوت؟ لا، فقط المزيد من الهراء. لا أعرف لماذا نبحث من الأساس. مزيد من الهراء. طيب دخلنا على ما يبدو نحن. هذا هون القطار، ليكو القطار. okay طيب، اول شيء شكرا كثير على التعليقات الحلوة ودعمكم بالقناة ومتابعتكم واستمراركم بالمتابعة. بدعمكم ان شاء الله بنستمر باذن الله. بالاضافة انه اللي ما تابعنا واللي عم يشوفنا لأول مرة لا ينسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد أول بأول. عم ننزل ألعاب مترجمة، عم ننزل ألعاب جديدة، بالإضافة إلى هي اللعبة Division. في عنا Gear 5، في عنا Anno 1800، في عنا Besiege حاصر، وفي عنا طبعا في عنا ال Surviving After the Myth. ممكن نلعبها DK على كل ما بيصير فيها تحديثات جديدة نلعبها. وين انا؟ لا اطلع، خلصنا. احاول، انا عم بحاول اترجم لكم. اطلع، تنفجر قنبلة. ليكو هذا اللئيم. تعال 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 تعال، اطلع اطلع اطلع. لك حاج زدت علي قنابل يا اخي. وين هذا؟ زدت علي قنابل. اوه عادية. كلهم هيك. اكتفيت من هذه الدرع. انتهى الموضوع. لدينا أعداء يحاصروننا. المساعدة الطبية مطلوبة على الفور. أحسن شيء إنه نقعد تحت المدفع. إيه؟ قتل عميل. العمى، في واحد وراي ما شفته. حرام، تهورنا كثير كأنه ما. يلا نرجع نكررها. لا، فقط المزيد من الهراء. مزيد من الهراء. لا أعرف لماذا نبحث من الأساس. هراء ينتعكون. كده. تعال شوف. اوف، احسن ما يضربونا هلا. هذا اللي وين هذا ابو عدو؟ اطلع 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 اطلع. الكشف عن صدمة خطيرة. شي خطير والله. صديق واحد سقط، صار 20 صديق ساقط. في واحد جنبي انا هون حسيته اجا. مثل ما توقعت. اخرج ولننتهي من هذا. اطلع خلينا ننتهي، تعال تعال خلينا ننتهي. تعال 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 تعال، لا تقذف وتعذب حالك، خليها بإيدك. ما تثبت عذب حالك. سأشتبك مع الهدف. اشتبك يا اشتبك. ذلك الوقت. طالع راسك، طالع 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 راسك. نعم فضل سلاحي. أجل هذا صحيح. لسه في حدا؟ لسه في واحد. والله خلص. ادفع رشاش. اوه خربطنا. خلينا نروح نكمل. في شي هون تاخد، في هون شو معنا؟ مفتاح، مفتاح أبناء مخلصين، لا مخلصين ولا شي. نكمل لهون. هذا هون صندوق. حلل. اأسر ذلك العميل وسنجبره على فتح الصندوق. سنستخدم جثته فقط. جثته؟ كيف يعني؟ كيف بدك تستخدم جثته تفتح الصندوق بقى؟ ما فهمت هاي الجملة. أكلت الطيارة، فاتت لبين. اوف هذا منيح اللي نسلسل، كنت مو شايفه والله. اطلع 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 خلصنا. لا توقفوا للتلقيم. وين هذا اللي هو؟ ليكو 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 ليكو. من كان يعني؟ بعده. اوه شو هذا اللي نفضني؟ اوف. والله مو شايف انا هذا. خليته والله. ليش انا حاسس انه الرصاصة بيجي من وراي؟ انا مو شايفه كله الزلمه. عليه. ايه حرق. كل حالي قتلته. وينك؟ اللي بعده. شباب قلت العالم كلها براسها. شي ظريف والله المكان. كأنه في شي هون، ما في شي، ما في شي، ما في شي. هذا الباب اللي كنا واقفين جنبه ما بيفتح من هون. الأعمال القادمة. تمام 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 تمام. حلو. اعطيني هذا الرصاص. هلا عندي 30 رصاصة. ممتاز. رصاصة حارقة بالقناصة. في شي هون؟ ما في شي. على هذا المستوى هون ما في شي كمان، كمان ما في شي. خلينا نكمل نشوف. مفتاح. الصندوق مغلق يا عميل. هذا الصندوق. أنا صندوق يا زميل. أخ يا بئنا. بس اتش نشوف شو هذا. نروح من هون. خلينا أول شي ناخذ رصاص. نفتح هاي البوابة. هاي محل ما كنا هون. okay. ايه في شي هون ما شفناه. منيح رجعنا. تمام. فينا ننزل من هون او فينا ورجيني راسك يا اخي، بس ورجيني راسك، ورجيني بس راسك يا اخي. اوف يا خلوا جنبي. اصلحته يا ابو، شو استفدت من اصلاحه؟ ما في شي مستحيل. وين اجت القنبلة؟ نحو السيارة، التفاف. التفاف يا ابو. شوية هوا. هذا لهون. فرغ المخزن. كهرب. أظنني أصبحت وحيدا. طبعا وحيدا. لا لا لا. اوه اي يا حرام، نفد نفد نفد. وينه؟ لا مهرب منه. لا هيك كثير. شو هاد؟ اوف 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 اوف، فظيع هذا، فظيع. هذا المدفع فظيع. طبعا ما راح تسوي بحاجة جيدة. انتهى. مين لسه بيقتلني؟ هذا غير الحرفوت الصغير. ها هات الجواد شو معه؟ ومبكي ما بفيدني بنوب. في عالم شفتها عم تلعب بالبومبكشن بهي اللعبة عم تأبدع بصراحة، أنا ما بعرف ألعب فيها. يعني بتفوت بتمرق بين الناس بتقتلن وهن مو حاسين عليها. كيف ما بعرف يا أخي، فيها في اللعبة مواهب خيالية. إيش ممتاز. ايش انت ايش بيقول؟ هذول حلوين، تعال ناخذهم. وين العالم؟ التعرف على نقطة سيطرة معادية. هذا هو. لم يتمكن الأبناء المخلصون من فتح الصندوق. الأطفال متينة. هيا أعده إلى القاعدة يا عميل. ماني راجع لك يا بدي أخذه. بدي اروح بيعه بالسوق السوداء. إذا عندي شيء ما بيفتح هذا. هاي اللوحة شو وضعها؟ بس انتوا لاحظتوا انه بهالمهمة كلها لا فيها جهاز متحرك ولا فيها جهاز مبطخ ولا فيها صورة ولا فيها بطيخ، ما استفدنا منه بشي. هيك تعال ناخذ هاي الشنطة. توجد مؤن بالجوار. حلو، هيك بتكون حلقتنا خلصت. حتى الحلقة الجاية، حتى تعرفوا شو راح يصير معانا بالمهمات الجاية، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد أول بأول. ديروا بالكم على حالكم، موضوع الفيروسات احموا حالكم، والله يبعد عنكم وعنا المرض يا رب. وحتى نشوفكم مرة تانية، يومكم سعيد.